عليكم وسلم لي على الاخوان، وقول لهم طلبكم لو يكون صعيب حضرته. يشرفني وجودي في فرحكم يا ذوي السلطان، ولو قدمت شيء في رضاكم ما تكاثرته. مسلط ابوهم راس السيسان، بنوا عيال ابو مسلط وابوهم راس السيسان، صقور ثبتت ساسربنا وصقور طورته. عيال الشايب اللي ما كره من ما كره الشيهان، تحصل نعم في دنياه والله يحسن اخرته. رحمك الله يا شيخ انفرض رايح على الشيخان، اليوم ان الشيوخ اطرى عليها عند دورته. ولن يغل علوم علوم قرر شوكة الميزان، ليصدر وسيمه رضيت الاخصام وشكرته.